السلام عليكم، معكم خالتكم. اليوم باداز، كسكسو باداز. انا عزيزه ليا باداز بالقديد. نبداو بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء هو السميع العليم. حمص، درت هاد شوية بصله، شوية القديد، قزبر والمعدنوس، مطيشه تكون منقيه نحيد لها القشور والباقي. دابا هادو مطيشات كبار، انا قولي بحال كيلو ديال مطيشه كنديرها في باداز. انا خرقوم عرق والبزار وسكينجبير والملحه، وكنبقى نقلي بحال هكا وندير. درت مطيشه هذا غنطحنو، هذه الخضرة اللي تيتقلى مزيان ونلوح الخضرة. لحت الخضرة دابا هانتي، دابا هذه ماشي سميده، هذه ذره. الذرة ما تنديروش ليها بحال هكا كما درت، كنديروا لها بحال هكا، بحال كدلكيها صافي، كديريها في الكسكاس تفور، كتهبطيها. هي راه عندها جوج فورات، انا بعدا كندير لها جوج فورات صافي كتسقي. هي دغيا كطيب، ماشي بحال السميده ولا بحال شي حاجة اخرى، هي دغيا كطيب. فورة وحده كتحطيها تسقي. بالصحة والراحة. هذه هي الذرة. اما كاين اللي كيطيبها بالحم الراس، كاين اللي كيطيبها بالتقليه، وانا عزيزه عليا غير انا عزيزه عليا بالقديد، كتجيني بنينه وزوينه. ما كنديرش التقليه وما كنديرش اللحم الراس. القديد كنديرو بحال تقريبا كنديرو على حسابها هي لوبيا ولا عدس. تنساوش واحد subscribe وشي تعليق زوين بحال كتبغي مطيشه بحال هكا، وبالصحه والراحة.